اهلا بيكم في شرح الجزء الاول من شابتر 7 قصه Prisoner of Zenda منهج انجليش تالته ثانوي مع دراستك. وقفنا المره اللي فاتت لحد ما رودولف راسندل كان في القصر بتاعه متصاب وجوهان مستنيه تحت، فرودولف هينزل له وهيعرف قصه الدوك مايكل ان هو ازاي هيبقى الكينج بتاع روريتانيا. وهنا رودولف راسندل هيستنتج ان مفيش غير طريقتين بس يقدر ينقذ بيهم الملك، الاولى ان هو يبقى معاه معجزه، والتانية ان واحد من رجال الدوك مايكل يخونه. في الشابتر ده رودولف راسندل بيقول لنا ان there were 3 pieces of news arrived at Tallene house. راسندل بيقول لنا ان في 3 انواع من الاخبار وصلوا في البيت الريفي اللي كانوا قاعدين فيه اللي جنب القلعه اللي هو بتاع تاليناين. The first was that people of Strelso were worried because they had known that the king was badly injured while he was hunting in the woods. أول نوع من الأخبار إن شعب روريتانيا أو الشعب اللي موجود في ستريلسو كانوا قلقانين على الملك. ليه؟ لأن هم عرفوا إن الملك اتصاب إصابة سيئة وهو بيصطاد في الغابة. طبعا الإصابة دي اللي كانت من روبرت هينزو. The second was that the Duke thought Rodolph Rasendel was badly injured. الخبر الثاني إن دوك مايكل عرف إن راسندل اتصاب برضو إصابة سيئة مع إن هو اللي باعت روبرت هينزو، بس وصل له إن هو روبرت هينزو أذى رودولف راسندل. وطبعا الخبر الثاني ده وصل عن طريق جوهان رودولف راسندل لما كان بيحكي له عن قصة دوك مايكل. The third was that Princess Flavia ordered Marshal Strachan to take her to see the king. ثالث نوع من الأخبار هو إن برنسس فلافيا أمرت مارشال ستراكنز عشان كانت عايزة تروح تشوف الملك. When Princess Flavia came and saw the king, she was happy. كانت سعيدة because the injury of the king wasn't serious. عشان الجرح بتاع الملك أو الإصابة بتاعته ما كانتش بالغة الخطورة. هنا جوهان بيظهر وبيقول رودولف راسندل that the king was ill and weak and they had to do something for him or he would die. هنا جوهان بيقول رودولف راسندل ان الملك ضعيف وعيان جدا وحالته في خطر فلازم يعملوا حاجه والا الملك هيموت. After the princess had gone, بعد ما برنسس فلافيا مشيت، رودولف راسندل changed his clothes and joined Fred's and Sept with 7 men. وبعد كده انضم لفريد وسبت ومعاهم 7 رجاله. And all of them had weapons. وكلهم كان معاهم أسلحة. And all of them went to the castle on their horses. كلهم راحوا ناحية القلعة على الأحصنة بتاعتهم. Into a wet windy day. في يوم كان عاصف وممطر بالليل. A few hundred meters from the castle, the 7 men stopped on their horses. على بعد حوالي 100 متر من القلعة، ال7 رجالة استنوا على الأحصنة بتاعتهم. While Fritz, Rasendel and Sept continued on foot uphill to the moat around the castle. رودولف ومعاه سبت وفريدز الثلاثة كملوا ال100 متر دول مشي لحد الموت اللي حوالين القلعة عشان خاطر هما بقى هيعدوا. Here Sept tied a rope to a tree and Rodolph Rasendel took off his boots and climbed into the water using this rope. كونال ست ربط حبل في شجرة وبعد كده راح مديه رودولف راسندل. راسندل قلع البوت بتاعه ونزل في المية باستخدام الحبل ده. The water was warm. المية كانت دافية. And he swam around the castle with no difficulty. يعني عرف ان هو يعوم حوالين القلعة من غير اي صعوبة او خطورة. He heard some voices inside the castle. But it was so dark, so no one saw him. هو كان سامع أصوات من جوه القلعة وهو بيعوم حواليها، ولكن الدنيا كانت ضلمة جدا فمحدش عرف يشوفه وهو بيعوم. He remembered Johan's words. افتكر كلام جوهان عن الأوضة بتاعة الملك. And he knew that he was near from the king's room. وعرف إن هو قريب من الأوضة بتاعة الملك. طبعا الكلام بتاع جوهان هنا لأن الأوضة بتاعة الملك هي الوحيدة اللي ليها شباك على الموت أو البحر الخندق المائي اللي حوالين القلعة. He finally saw the pipe that lit from the king's window. أخيرا شاف الأنبوبة اللي خارجة من الأوضة بتاعة الملك أو من الشباك بتاع الأوضة بتاعة الملك. And he also heard some voices inside the room. سمع بقى كلام بوضوح شوية جوه الأوضة. He saw a boat next to the pipe. شاف مركب بالقرب من البايب أو من الأنبوبة. That was guarded by Max Wolf, who was carrying a large gun. كان معاه سلاح كبير and he was asleep. وكان نايم. يبقى انا كده عندي رودولف راسندل من الاخر شاف الانبوبه وجنبها مركب. المركب دي كان عليها ماكس هولف ودي شخصيه مهمه جدا ان تعرف ان هو اللي كان على المركب.
كان معاه سلاح وكان نايم. So Rosendil swam towards him slowly. رودولف رازندل قرر يعوم ناحية ماكس هولف ببطء، وطبعا الدنيا كانت ضلمة فمحدش كان عارف يشوفه. And stabbed him. وبعد كده رايح عليه وقتله. Here Rodolph Rosendil wanted to listen to the voices inside the room carefully. رودولف رازندل راح جنب الأنبوبة وقعد يسمع الصوت اللي جوه الأوضة بحرص. He knew that the end of the pipe wasn't fastened to the window. كان عارف إن نهاية البايب أو الأنبوبة دي ما كانتش متثبتة في الويندو. So he moved it a little bit. حاول إن هو يزق الأنبوبة شوية قليلين. And he heard a voice with a British accent who was teacher. سمع صوت بيتكلم بلهجة بريطانية، وطبعا اللهجة البريطانية دي كانت بتاعة teacher. Teacher said time for you to sleep. كان بيقول يلا عشان تنام. طبعا هنا teacher كان بيكلم الريل كينج اللي كان محبوس في الأوضة أو البريزون بتاع زندا. فهنا الكينج بيقول له why doesn't my brother kill me now؟ ليه أخويا مش عايز يقتلني لحد دلوقتي؟ فهنا تيتشر بيقول له he doesn't want you to die. هو مش عايزك تموت أو على الأقل لحد دلوقتي. The light disappeared. النور اتطفى وبعد كده the king was crying والملك كان بيعيط. رودولف رازندل took the boat. رودولف رازندل أخذ البوت أو المركب with Max Holf in the bottom. وكان ماكس هولف موجود في القاع بتاع المركب. And he rowed back to the rope. بعد كده أخذ المركب وراح ناحية الحبل. And we arrived to the rope. لما وصل للحبل he tied it around Max Holf. ربط الحبل حوالين جثة ماكس هولف. Then he asked Sept to pull it up. طبعا سيت الناحية التانية رابط الحبل بشجرة، فسأل سيت أو طلب منه إن هو يسحب جثة ماكس هولف. رودولف رازندل went back to his friends. رودولف رازندل رجع ناحية صحابه مرة تانية. And Fred whistled to his men. بعد كده فريدز راح مصفر للرجالة اللي كانوا واقفين بالحصنة to take them on their horses عشان يروحوا معاهم على الحصنة ويخرجوهم بره الموقف ده. But when the men got nearer لما كان الرجالة اللي على الحصنة بتاعتهم دول قربوا they heard loud cries. سمعوا أصوات صياح and shots everywhere وضربات نار في كل حتة. Then a voice called out they have got me Robert save yourself there are 7 of them. سمعوا صوت واحد بيستنجد بروبرت وبيقول له انقذ نفسك ده في 7 منهم ونالوا مني. روبرت هينزو arrived on his horse. روبرت هينزو وصل بالحصان بتاعه وكان جاي. And Rodolph Rosendil and the rest of men were running toward the horses. يعني كان في رودولف رازندل وسات وفريدز بيجروا ناحية الحصنة بتاعت أصحابهم وروبرت هينزو وصل بالحصان بتاعه. But it was so dark. So Robert Henzo couldn't see them. كانت الدنيا ضلمة جدا فروبرت هينزو معرفش ان هو يشوفهم ولا يلاحقهم. رودولف رازندل decided to take a stick. رودولف رازندل قرر ان هو ياخد عصاية and hit Robert Henzo ويخبط روبرت هينزو. But Robert Henzo waved using his sword. كان عمال يلوح بالسيف بتاعه. So he cut Rosendel's stick in half. قسم العصاية بتاعت رودولف رازندل نصين. Here رودولف رازندل went back. رودولف رازندل قرر ان هو يرجع and Robert Henzo went in the night. وبعدها روبرت هينزو اختفى. وبكده يكون انتهى شرح الجزء الاول من شابتر 7. لو عجبك الفيديو دوس لايك، لو حابب تفيد غيرك اعمل لنا شير ومنشن اصحابك اللي في ثانويه عامه يشوفوا الفيديو. ما تنساش تعمل لنا سبسكرايب ودوس على علامه الجرس عشان يوصلك كل جديد. واخيرا تابع صفحتنا على الفيسبوك باسم دراستك.